السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوراق الجوافة وفوائدها الصحية. تعد أوراق الجوافة من الأعشاب التي تحتوي على نسب عالية من فيتامين سي والحديد ومضادات الأكسدة، وهذا يجعل مغلي أوراق الجوافة مفيد جدا في تخفيف السعال والبرد، كما أنه فعال في علاج التهاب الشعب الهوائية من خلال فتح الشعب الهوائية وتخفيف البلغم. ومن أهم فوائد أوراق الجوافة الصحية ما يلي: تساعد في علاج أمراض اللثة والأسنان، تعالج اضطرابات الجهاز الهضمي، تزيد نسبة الخصوبة عند المرأة، تساعد في زيادة معدلات الحيوانات المنوية عند الرجال، تعالج العديد من أنواع الحساسية الجلدية مثل الطفح الجلدي، تساعد في تأخير ظهور علامات الشيخوخة على الجلد وتمنحه النضارة والحيوية، تعالج تقرحات الجلد وتساعد على التئام الجروح، تساهم في حرق الدهون الزائدة فهي بذلك تساعد على خسارة الوزن، تحمي من خطر الإصابة بمرض السكري لأنها تعمل على ضبط مستوى السكر في الدم، تقي من خطر الإصابة بمرض فقر الدم الأنيميا، تحافظ على معدلات تدفق الدم في الأوعية الدموية، تحافظ على صحة القلب، تخفض ضغط الدم المرتفع، وتساعد في خفض مستويات الكوليسترول الضار في الدم. أوراق الجوافة لها تأثير يشبه تأثير البروفين في تسكين الآلام، لذلك تستخدمه النساء في تسكين آلام الدورة الشهرية. تعزز أوراق الجوافة من صحة الجهاز المناعي، تساعد على منع تكاثر نوع معين من البكتيريا المسببة للإسهال، وذلك لأن أوراق الجوافة لها خصائص مضادة للبكتيريا ومضادة للفطريات، تساعد على تهدئة الأعصاب وتحسين جودة النوم. تعزز صحة الكلى لأنها تساعد على تفتيت حصى الكلى، وذلك عن طريق شرب كوب من مغلي أوراق الجوافة قبل النوم لمدة 10 أيام. تحد من أعراض الحساسية والربو، وذلك عن طريق شرب مغلي أوراق الجوافة مرتين في اليوم، مرة في الصباح ومرة في المساء لمدة شهر. تعالج تساقط الشعر، وذلك عن طريق غلي أوراق الجوافة جيدا وغسل فروة الرأس مرتين في الأسبوع. تعالج الكحة والسعال، وذلك إذا تم غليها وشربها مرتين في اليوم. كما يمكن إضافة أوراق التليو إلى أوراق الجوافة لزيادة مفعولها في علاج السعال وطرد البلغم. كما أن إضافة أوراق الزعتر إلى أوراق الجوافة يساعد في رفع كفاءة جهاز المناعة وعلاج الالتهابات التي تصيب الجهاز التنفسي. كما يمكن عمل غسول للفم بمغلي أوراق الجوافة مضاف إليها نصف معلقة صغيرة من الملح، وعمل غرغرة ومضمضة بها لعلاج التهاب اللثة والأسنان والتهاب الحلق. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.